السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ ان شاء الله يا رب كده دايما تكونوا كويسين وفي احسن حال يا رب، وتكون فيديوهاتي خفيفة كده عليكم. النهاردة ان شاء الله يا حبايبي هنعمل مع بعض كيكة اسفنجية سهلة وبسيطة خالص، بمكونات بسيطة وصغيرة. نبدأ كده. بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله. عندي هنا كوباية زيت وسط. عندي بيضاية واحدة اهيت، بيضة واحدة. تمام. عندي المادة الدهنية، السمنة اللي انا هدهن بيها، هبطن بيها الصينية. عندي كوباية حليب وكوباية سكر، طبعا انتي وذوقك، عايزة ازيد عايزة اقل، دي حسب الرغبة. وعندي الدقيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الدقيق دوت اللي انا بستخدمه في الحلويات اهو اهو يا حبايبي، اللي هو ده اللي انا بستخدمه في الحلويات، ده مخصوص لكده، فانا بستخدم النوعية دي كويسة قوي ومجرباها في الكيكات وكده. تمام. وعندي طبعا البيكنج باودر، وعندي كيس الفانيليا. هنشوف مع بعض كده خطواتنا على طول. طبعا اول حاجه انا عاملاها، انا مشغله الفرن على درجه حراره 180 قبل ما اشتغل في الكيكه خالص. اول حاجه عندي هاخد بسم الله الرحمن الرحيم كده البيض، تمام، مع كيس الفانيليا كده، واضربهم كويس جدا مع بعض. نضرب كده المكونات كده مع بعض كويس جدا لحد ما يختلطوا. طبعا دي يعني اول كيكه، ان انت يعني اول حاجه كده، اسهل حاجه من الكيكات انك تستخدمي في الكيكايه بيضه واحده، وفي طبعا من غير خالص، بس انا يعني حبيت ان انا اعملها بالبيضه. هنزل بعد كده بكوبايه السكر. دعكه برده كده كويس جدا كده يا حبايبي، اختلطت معايا خالص، والمزيج عندي هنا بقى لونه فاتح خالص. هاخد بعد كده الزيت وانزل بسم الله الرحمن الرحيم اهو، واضرب برضو كويس جدا. تجانسي كده خالص معايا اهو. اجي برضو على كوبايه الحليب وانزل بيها بسم الله الرحمن الرحيم اهو برضو كده، واخلط كويس جدا. في كمان يا حبايبي سنه ملح كده، سنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم، بحطها كده في اي عجينه بعملها كده. المزيج كده معايا بقى كده جاهز خلاص. هجهز بقى الدقيق، هاخد منه بمعيار كوبايتين دقيق. عندي كده يا حبايبي حضرت اهو اول كوبايه دقيق، وهنزل بيها هنا كده بسم الله الرحمن الرحيم اهو، ماشي، ونقلبها كويس لحد ما تختلط خالص. اول كوبايه هي كده اختلطت معايا، تمام. احضر بقى الكوبايه التانية حبايبي، الكوبايه التانية اهي معايا، انزل بيها برضو بسم الله كده، وابتدي برضو كده لحد ما اخلطها خالص. زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي، معايا العجينه تقيله شويه، الخليط معايا تقيل، فهعمل عادي مفيش اي مشكله. هنيجي هنا كده، عندي هو نص كوبايه حليب زياده، هنزل بيها كده. طب افرضي ما عنديش حليب، عادي انزلي بربع كوبايه ميه او اي حاجه عادي خالص كده. وما ننساش معانا بقى باكو البيكنج باودر، انزل بيه كده بسم الله اهو بالشكل دوت، تمام. ونخلط بقى كده بسم الله الرحمن الرحيم لحد ما يبقى الخليط معايا بالسمك اللي هنشوفه مع بعض كده بطريقه سهله وبسيطه خالص. شايفين كده حبايبي، خلاص السمك كده بقى مظبوط معايا اهو. لما اجي اطلع كده تبقى نازله بالشكل دوت كده اهي اهي، شايفين كده اهي كده، بسم الله ما شاء الله، حلوه قوي. تمام. طبعا انا مش هعملها كلها كده بيضه، هعمل نص ابيض ونص شوكولاته. هجيب كده بوله تانية واخد منها نص المقدار ده. جبت اهو يا حبايبي كده البوله دي معايا، ماشي. هنزل هنا بقى كده فيها بنص المقدار بسم الله كده اهي، نزود كمان حبه
نظبطها بقى كده. هنزل بيها هنا بقى كده يا حبايبي بشوكولاته خام اهي. اخد مثلا كده معلقه واشوف اللون عندي هيبقى عامل ازاي. ناخد كمان حبه اهو ونشوف اللون هيبقى عامل ازاي. ظبطت الشوكولاته كده، حطيت كمان ربع معلقه وزودتها كمان يعني اقل من ربع كوبايه حليب اهو. نخلطها بقى كده اهي. برضو شايفين قوام كده حلو جدا ومظبوط. فانتي ما تقلقيش لو طلعت تخينه معاكي عادي، زودي حليب. ما عندكيش حليب عادي استخدمي ميه، مفيش اي مشكله. تمام كده اهي بقت لينه معايا حلوه خالص وجميله. عندي هنا كده يا حبايبي هضيف لها برضو كده ايه. انا اول مره بصراحه اضيف المكون دوت اللي هو السبرينكلز دوت اللي هو عند الحلوانيه. انا هجربها اول مره كده، ما اعرفش ايه النتيجه بقى، فهجربها كده ان انا اضيف المعلقه كده وربنا يستر. تمام بجد اول مره استخدم يعني ان انا احط حاجه كده في الشوكولاته. ونقلب كده ونشوف ايه. انا الاحسن كانت معلقه بقى عشان ايه ما تتدخلش قوي في المضرب. انا خلطت كده يا حبايبي الحلوى الملونه ديت فيها، وان شاء الله كده تبيض وشي وتطلع كويسه. تمام هجيب بقى كده القالب اللي هخبز فيه الكيكه بتاعتي. هستخدم معايا كده يا حبايبي القالب دوت. تمام اول حاجه كده ان انا بس هدهنه بالسمنه الاول في كل الانحاء كده خالص. نزلت كده يا حبايبي بالسمنه وادعكها بقى كده كويس. على فكره انا عايزه اقول لكم على حاجه، انا اساسا الكيكه ديت انا يعني ماليش في الحلويات قوي وماليش في عمايل الحلويات قوي، فدي كده يعني ايه الكيكه اللي اقدر اعملها كده على قدي. تمام فايه يعني ما تزعلوش من صراحتي كده، طبعا محدش بيقول كده على نفسه طبعا. شاطره في كل حاجه وحلوه في كل حاجه، بس دي الحقيقه فعلا انا في الحلويات مش قد كده. تمام فدي كده بالنسبه لي 1 2 3 في الكيكه. سنه اولى مطبخ كيكه. تمام فاعذروني بقى كده لو في مثلا غلطات او اي حاجه. اهي ندعكها كده كويس كده اهي كده بقت مظبوطه كده. تمام اجيب بقى كده السائل الابيض الكيك الابيض وانزل بيه اهي يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل كده من ناحيه واحده وهي بقى تظبط نفسها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب بقى السباتيولا عشان تنزل معايا كل الكميه كده يا حبايبي. الابيض كده خلاص وهزيتها، ولازم تعمليها كده عشان خاطر ايه الهواء ما يبقاش فيها ايه كتير. تمام هنعمل بقى هنا كده في الشوكولاته. هننزل برضو كده بسم الله الرحمن الرحيم برضو يعني ايه خطوط بسيطه كده مش كتير. حاجه كده اهي كده. وباقي الشوكولاته اللي فضلت هعملها بقى ايه في صينيه تانية كده اهي. تمام كده كده يا حبايبي خلاص بقت جاهزه معايا. هدخلها بقى كده في الفرن على طول. تمام حلوه كده يعني ايه حاجه كده ايه على قدي على قد خبرتي في عالم الكيكات. ندخلها بقى كده الفرن ونشوف. عندي هنا برضو كده يا حبايبي في قالب صغير لشويه الشوكولاته الصغننين اللي فاضلين دول. تمام احطهم برضو كده فيها وزي ما يطلعوا بقى يعني هيطلعوا طبعا كميه بسيطه خالص. هدهنها كده واحطهم. هحطهم بقى كده يا حبايبي خلاص في الفرن. يعني كميه يعني حلوه مش وحشه، حاجه كده بسيطه يعني. احط بقى كده الصينيتين عشان ما ينفعش ان انا افتح الفرن واحده جوه. هنحطهم بقى كده في الفرن اهو يا حبايبي. كده الصينيه طلعت اهي شايفين كده اهي حلوه قوي. تمام هنختبرها كده مع بعض كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي تخش كده من هنا اهي زي الفل نضيفه اهي. تخش كمان هنا اهي كده يبقى استوت تمام. ومعايا كمان الصينيه التانية كمان طلعت طبعا هي صغنطوطه اهي. نغزها كده طبعا استوت اساسي اهي.
زي الفل، ما فيهاش اي حاجه. تمام. تبرد بقى كده وتستهدى خالص، عشان انا لو قلبتها دلوقتي هتتكسر معايا وهتبقى مش ظريفه خالص. تمام. استنى عليها كده شويه وبعد كده نقلبها يا حبايبي. بسم الله ما شاء الله. اهي بعد ما بردت خالص اهي، مفيش حاجه خالص لازقه في الصينيه اهي. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله، بجد حلوه قوي وملمسها ما اقولكوش. بصوا انا مش عايزه افتحها عشان دي راحه هديه. تمام. شايفين كده؟ بسم الله ما شاء الله، اسفنجيه خالص خالص خالص. شايفين الجمال؟ طبعا دوت القاع. تمام. هزوقها بقى كده زواق خفيف خالص. عندي سيرب انا شايلاه في التلاجة، طلعته طبعا من بدري عشان يسيح خالص يستهدى كده. وهديله فرشه كده لسطح الكيكه بتاعتي. شايفين كده يا حبايبي؟ السيرب بتاعي كده خفيف خالص. تمام. هنزل بيه بقى كده على الكيكه بتاعتي، خفيف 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 كده خالص كده يا حبايبي. انا خلاص كده عملتها بالسيرب خلاص. تمام. اي حاجه عندك بقى تقدري ان انت تزيني بيها كده زيني. هزين بيها كده بسرعه واوريها لكم. زي ما احنا شايفين كده يا حبايب قلبي، ده كده الشكل النهائي بالنسبه للكيكايه بتاعتي الحلوه اهو. يا رب اتمنى منكم كده، اتمنى منكم يا حبايبي دعوه حلوه ولايك واشتراك وتفعيل زر الجرس، وما تنسوش احلى لايك لاحلى كيكه اهي. لايك لايك لايك. تمام. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في رعايه الله.